La famille، j'espère تكونوا مزيان. بزاف د الناس، حيت غبرت، سولوا عليا، وشي وحدين اخوتي عجبهم الحال وضحكوا، واللي حسبناهم خوتنا وزعما وتعاشرنا معاهم تفلاو علينا وقلبونا. اخوتي، ما علينا. القصة ديال هاد الغبرة ديالي غادي نعاود لكم في هاد story هذا. ال plan وما فيه، فاش كانت ال combat النزال اللي كان لاعب هشام ملولي مع نزار، شنو طرا؟ انا كنت تما كنصور كيف العادة عادي، واحد اللقطة نطق الملولي، قال لهم حتى واحد ما غادي يصور في وسط سميتو، في وسط ال combat، باش ما يخرج زعما شي حاجة ولا شي لعبه. قلنا له صافي. انا فاش غادي ندير التليفون في جيبي كنقلب، فجاة ما لقيتش كاع التليفون. كنقلب كنقلب، الا لاحظتوا في فيديو اللي ما هشام في يوتيوب تبقاو تشوفوا راني كنقلب، هي دايخ، ما مركزش، ما كنتفرج ما والو. تما مشى لي خوتي التليفون وطاح ليا. 4 ايام ما غبرت عليكم، وبنادم اللي كنت كنحسبتو خويا وزعما كنستوري معاه وهذا، ما دارش حتى story، خسر عليا story وقال لهم الخوت الشكح راه مشى له التليفون وهذا وهذا وهذا. زعما famille، وهذا message envoyé لذاك السيد، فاش كانت عندك انت 400 K كنت كنطاكيك وهاني وما عنديش غرام د المشكل، وكانوا كيوصلوني des messages كيقولوا لي شكح راه كندخلوا كنتفرجوا فيك، هي على قبلك حيت كاين انت تما في story. شوف، تعيا ما تحفر لي، تعيا ما تبغي تطيحني، الحمد لله ربي معايا ومازال صغير، كنت كنعتبرك بحال خويا الكبير. ساعة صدقتي انت فيك قلبك كحل سبحان الله، وكانوا الناس كيقولوها لي وما كنسمعش الهضرة وماشي مشكل، دابا بين ليا. المهم، القصة ديال ديك التليفون اخوتي راه X مبهمة غامضه، ما فهمت فيها والو. انا اللي درت، مشيت درت déclaration عند البوليس وصافي، هادشي اللي كاين. الناس اللي كانوا تما راه عارفين شنو كاين. شوف، وديك 500 K اللي زعما راك فتيني زعما وكدير راسك راك واعر، راه ما كيدخلوش كيتفرجوا، كيضحكوا معاك، كيضحكوا عليك على ديك المهزلة اللي درتي. وديك اش من combat؟ هذيك اش من combat؟ لا انت لا هو، شي كيضرب في الغرب، شي كيضرب في الشرق. اقسم بالله الا zéro خوتي، كنا زعما شي والو، combat faible و zéro. وان ينصركم فلا غالب لكم. اللي حفر شي حفره كيطيح فيها. شكحل هاد الهضرة هادي. شتو la famille مع دخلوا. غادي تسقسيونا اي la famille، j'espère تكونوا مزيان. بزاف د الناس، حيت غبرت، سولوا عليا، وشي وحدين اخوتي عجبهم الحال وضحكوا، واللي حسبناهم خوتنا وزعما وتعاشرنا معاهم تفلاو علينا وقلبونا. اخوتي، ما علينا. القصة ديال هاد الغبرة ديالي غادي نعاود لكم في هاد story هذا. ال plan وما فيه، فاش كانت ال combat النزال اللي كان لاعب هشام ملولي مع نزار، شنو طرا؟ انا كنت تما كنصور كيف العادة عادي، واحد اللقطة نطق الملولي، قال لهم حتى واحد ما غادي يصور في وسط سميتو، في وسط ال combat، باش ما يخرج زعما شي حاجة ولا شي لعبه. قلنا له صافي. انا فاش غادي ندير التليفون في جيبي كنقلب، فجاة ما لقيتش كاع التليفون. كنقلب كنقلب، الا لاحظتوا في فيديو اللي ما هشام في يوتيوب تبقاو تشوفوا راني كنقلب، هي دايخ، ما مركزش، ما كنتفرج ما والو. تما مشى لي خوتي التليفون وطاح ليا. 4 ايام ما غبرت عليكم، وبنادم اللي كنت كنحسبتو خويا وزعما كنستوري معاه وهذا، ما دارش حتى story، خسر عليا story وقال لهم الخوت الشكح راه مشى له التليفون وهذا وهذا وهذا. زعما famille، وهذا message envoyé لذاك السيد، فاش كانت عندك انت 400 K كنت كنطاكيك وهاني وما عنديش غرام د المشكل، وكانوا كيوصلوني des messages كيقولوا لي شكح راه كندخلوا كنتفرجوا فيك، هي على قبلك حيت كاين انت تما في story. شوف، تعيا ما تحفر لي، تعيا ما تبغي تطيحني، الحمد لله ربي معايا.